صلى الله عليه وسلم. وعن سيد بن عمرو وعن سيد بن عمرو ويقال ابن جابر أيني وعن سير بن عمرو سير المعمر الرادف فما ويقال لجلم بن جابر جلمايا وهو بضم الهمزة وفتح السين المهملة أيا وهو بضم الهمزة أسير جت وفتح السين أسير للتصغير قال نجد كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر الخطاب لا تأيه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن إذا أتى عليكم عمر الرد في أمداد أهل اليمن الجمع واليمن هم الجماعات الغزاة الذين يمدون جيوش الإسلام في الغزو سألهم جرني قافة جمع سنة أفيكم ويس بن عامر أفيكم سلسن كيسة تيرا ويس المعمري لا ويس المعمري سن كيسة جرا جدي قافة فأتى على ويس رضي الله عنه حتى تاقلفون على ويس الرقلفون قال له هيا أقل ويس الرقلتني فاسم قافتولا قال له ويس النجد ويس بن عامر أتي ويس المعامري جدي قافته قال نعم قال جد ويس نعم أن ويس المعامري جد مجدني قال نجد عمريني من مراد أنت من قبيلة مراد قبيلة قص مراد الراجين ثم من قرن eegantana gosa qaran jedhamtutti galtaa jedheeni قال نعم قال نعم eegatana man gosti kiyya qaranitti gala jeeni bifati القاف والراء قال من قرنني وهو قرن بن رماد بن ناحية بن مراد أيني قال نجه فكان بك برس فكان بك برس ست تيراسي لبرس لمتيني فبات فبرأت منه لمتي بدي لمتي الراسلة فيتيتا إلا إلا موضع درهم لكي بريتكو مليجين قال نعم إدرا لمتي نتجر ربي نفيس لكي بوتا بريتكو مليجين قال لك والدة قال لجل عمريني ألك والدة سلهات سيجرتي جين حمزة أيني بتقدير أداة الاستفهام هل لك سلسي تيرا والدة ناتي قال نعم جين قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما الله النبي جد على الكمان جدوني عليكم ياتي عليكم سنراني دوفا ويس المعامل كجدامون مع أمداد جمع والريم وليني أيام قوسا مراد الرايقان تنا قوسا قرنتي كقالون كانت به ستي برسول لم تنتهي فبرا لم تسن الرافيه لكي بوتا درهم بريتكم عليه له ساتير والدة هاتي اسم أين له والدة وهو هو بها بر أين هو إني بها سيتي بر تلغولا أي بالغ في البر والإحسان لو أقسم على الله لا بر لو أقسم سوككت على الله رب الرد بحصول أمر واتك وارقم يا ربي وانا كسين أرقم سيس جدو سوككت لا بر رب كقوساني كل سابني قوتا في بحصول ذلك أي الموسم على حصوله فإن استطعت يودن ديس يا عمر نانجد إرقماني أن يستغفر يستغفر لك سيبني فما بربادو فافعل الجد لا يفهم من هذا أفضلية على عمر تعالى الجميتي ولا أن عمر غير مغفور له عمر ساندي فمن الجميتي للإجماع على أن عمر أفضل منه لأنه تابعي والصحابي أفضل منه وإنما مضمون ذلك الإخبار بأن ويسا ممن يستجاب له الدعاء ويسين كنا مدعاء ساوات مجتور ما يفقلت لمالي وفي رشاد عمر إلى الازدياد عمر خيري حاد بلا تجتور من الخير
ومن الاغتنام واغتنام دعائهم وفي إرشاد عمر إلى الازدياد وإلى اغتنام دعاء من ترجى إجابته أيني أبي الرحيم ويسين كوني فاستغفر لي فمنا برباد دعائنا كدوجد عمريني ويسين فطلب من الله له الغفران رب ردي فمساني بربادي اللهم اغفر لعمر أجريني yoo dandeesse yoo sii mijate yoo argite yoo deemuun faa dandeesse yoo rabbiin walirra sin buuse jechuudha. faqaala lahu umar umarni jedheeni eessa deemta eessa feeta jennaan qaala ni jedhe الكوفة بي كوفة جلنت هي البلدة المعروفة بالعراق وسميت بذلك لاستدارة بنائها أينه قال نجد ألا أكتب لك سلسين برسو جيني قرع عامل يسيت قرعت أمير كوفة ليقوم من بيت المال من بيت مال المسلمين منها بكفايتك وان ستنجرات بيت المال قدينيا مسلمار را أكاد تنجرات سي برسو جدين أمير جيتنان قال جدو ويسيني تنبربار لا أطلب ذلك أن سنن برباد وأكون انت أيني في غبراء الناس أي في فقراء الناس ركتا مسلما كيسنتاجه أكون أي كوني توكي يتجي في غبراء الناس أحب إلي كما كيات جالتما أصلي سالة أن أكون أني تبدس الرأيني تسمع بالمعيدي خير من أن ترى وكيجوسنا فلما كان أقومته من العام المقبل برغتني وقاس غرغل أقومته أقومته فيجرون حج حجيني دوفي رجل حجي كسد رجل قربات من أشراف أهل الكفار فوافى عمر عمرين والقئين عمرين كل رجل كان نقافة ويسرا فقال جي رجل الجيم رتركت ويسين النيس جدين أين شبشبا منا كيستين أين تقامة مشاكة أيني أي رثم أين تركته رث البيت رث متاعه هوسا ميشا من ساهوسا كتي وهو المتاع الدون أو الخلق البالي يوكا من دوما من تجبا يوكا تركته في رث أيني في رث البيت يجون في رث متاعه منا قدان سادا في رث بيت أيام منا قدني قدان سادا تجبا قدان ساهوسة يوكا منا تجبا كيستي بمعنى أن بيته الذي هو فيه خليق بالي منا دوما قليل المتاع تركتهم رث البيت أيني دوما منا كيست منا تجبا كيست نسليس ميشان ساتكا كتئجن أيني قليل المتاع مو قليل يعني رث البيت من تجبا سنو قليل المتاع ميشان ساتكا كتئجن أيني قال جي مريني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم أرجم الله نجعل أرجمان جلوني ياتيني دفع عليكم سن الرد وسلم عامري دام جمع والريم وليني وسمراد الراكة إيغانتنا موغس ديغاتني قرانيتي كاغالون كان بيستي برس دبدي لمتيدا برس جتم مرض يصيب جلد الإنسان قامنا ما غوغاتو كيجنا غوغان كن عاداتا بفساد راني قد ديسا كديمو كان به برس فبرأ إسرى لمتي سنرى فيه لكي بوتا غتني بالريتو كومالي له والدة نسافات تاتي أيها النبي سيد مبرنا كانت لأولادا لو أقسم على الله سوى الله رتك كتلا بر ربي نسكل كل سكبوسان بوتا في
يوني دنديسجي أن يستغفر لك تسيدي فما بربادو ففعل الجد هذا كله مرفوع كما تقدم مع الكلام عليه أينه وهو من جملة معجزات جمال فأتاني في ذلك الرجل ويستني دوفين فقال لي رجل استغفر لي فمنا بربادي جديني فقال ويسني جدين آتي ديو زمناتي من سفر بريدار حجي رايو قال ديسيتو دعاينو كرات مالن سي كدا جيني دعاي كي توبات مجيني فاستغفر لي تمدي فمنا بربادي جيني قال الرجل قرباني جدين أيام فقال الرجل استغفر لي فمنا بربادي جنة قال ويسني جدين أيام لقيت عمري والقيس جدين رجلين سني جنة عمرين والقي جدين عمر توان كوبي كجوسات كما رأى جرا فاستغفر له صدي فمني بربادي ففطن له الناس نمني سابني وباتي نمتي جزني وباتي ساني دمك فانطلقني ديم على وجهه خرما يسار خارجا أي ينبغي بيسن الرابي لأن في ذلك إشغال لهم يوتا إنما دعائي كرتو دين من أشاغل جلد وكتولا جلد خرما ساكي سديم خرما سناني رواه مسلم توديس كان الراوند نفدن ما نما غغاري زيرو دبسو نما دعائن سادا إنوا تما كجيل من نما غغاري دعائي كرجي فتون اللين تاجر فدنا نما صالحا نما غغاري يجور وفي رواية لمسلم رواية مسلمين وفي رواية لمسلم أيضا التودين بينه وسير المجابر رضي الله عنه أن أهل الكوفة والكوفة وفدوني دفن إلى عمر قال عمريدا وفي والكوفة سنكسا رجل قربات قد تجرى ممن كان يسخرون مقوسا قد تجرى بويس كانت قوسا قد لعله الذي عبر عنه في الرواية السابقة بقوله من أشرافهم جدًا كان عبر ولعل سخريته منه لغنى ذلك الرجل وبروجه أباك أبينياتي نموركتانا أبينيو في كناني ستك أصابر أيني فقال عمر نجده هل ها هنا سلاس كي سجرا هدنم تكو جرا جدني من الأيام من القرنيين بفتح القاف من القرنيين ورا قصك أرني تجلورا إثبات لقرن باطن من مراد قص مراد تلتقلتم فجاني في ذلك الرجل قربان ويست قوسا قلني دوفه فقال عمر نجدني صلى الله عليه وسلم كما الله لقد قال نجده إن رجلا قربان تقولي دوفا قرأك سنت من اليمن واليمن الراسنت ندوفا بيا يمن يقال له يسجد ماني لا يدعو لا يترك الناس يمنتي غيرهم له نما هذا سافت ملفر وامبراجت النسوج وهذا مما زادت به أين هذه الرواية على ما قبلها أينه فلك براجين كبو هذا مليج جنة قد كان نقات به ست بياض دبدين لم تيلا ربي فيني كداته فذهب رب الراني دمسيسه إلا أن يني ولكن لعله دعاه لذلك أن يني وندو عيسى خنا موكيت ربي سا كيبل جيسيفين تولا غاري وجهتو كان حق هذا ايغتو كان الرايين ربي دو عيسى كان سافودا اوواتا ربي سفيسه إلا موضع لكيغتني بوور كيتو قوم عليه أو درهم شك من الراوي دا والشك في ذلك عند مسلم من طريق الزهير بن حرب هذا اللفظ فيحتمل كون الشك منه أو من أحد شيوخه والطريق المجزوم فيها بأنه
موضع الدرهم رواية دربت شكل أمله فمن لقيه لقيه منكم نمني سن الرأس أول جيجد فليستغفر فليستغفر لكم سنيف دي فما بربان فليطلب منه ذلك كما قال صلى الله عليه وسلم فامروه فليستغفر لكم يجي وفي رواية له عن عمر رضي الله عنه قال لي وفي رواية له لمسلم أن عمر قال لي جي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من لقي ونمني ساول جي عمر تجا منكم فليستغفر لكم سنيتي فما بربان مالي فرقماتي مروه فليستغفر لكم جديدا وفي رواية له عن عمر قال لي إني سمعت رسول الله يقول على الجمال جدوني إن خير التابعين الرجال أن تابعوا تادا والرجمان أرجن ساباكي يرجن الرجال أن جرادا يقال غربا إسان جدمو جئوه سوريس جدمو له والدة والدة إسافارة جراجي وكان بها بياض وكان به ستتار بياض الدني فأمروا سججادا دليل لعدم اعتبار الاستعلاء والعلو في الأمر خلافا لبعض الأصوليين فليستغفر لكم سنيدي فما بربادون قوله أي وقال أحمد وغير أفضل التابعين سعيد بن المسيب جنجري وراني مع محمد سعيد بن المسيب أفضل التابعين علما جل أفضل التابعين ويس بن عامرين عبادة جل قلت جميع قولين أيا قوله وبراء الناس قولهم في غبراء الناس جتهم سادا في الغين المعجمة واللسان الباء بالمد أيا أي في فقراء الناس ركتوا والنماكب ركتا نماتي ومن لا يعرف عينه نما ذالسان بكم نه أخلاقه من أخلاقهم أغتني أجلين متمكتودا في والأمداد أيني والأمداد أمداد جتوني مدد وهم الأعوان أي ورا غرغارودا ناصرون ورا غتينا سروتم صوتا مسلم توتا الذين كانوا يمدون المسلمين مسلم توتا دبلن جهاد كيستي ومن لا يعرف علم من أخلاقه nama timam makatoota namarra warra nama timam makatanii wajjin jiraatan irraa dhokatoota namarra akkasana qofatte irraa haftee jirti.